الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي سهل لعباده طريق عبادته ويسر وأفاض عليهم بخزائن جوده التي لا تحصر، ووفق العباد للأضحية اتباعا لسنة خير البشر، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب اللواء والكوثر، نبي غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك فقد قام على قدمه الشريفة حتى تفطر، وصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر. أما بعد، عباد الله، هذا يوم العيد، هذا يوم عيد الأضحى المبارك، أوصيكم فيه بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فهذه وصية الله للأولين والآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخوة الإيمان، أتدرون أي يوم هذا؟ إنه يوم الأضحى المبارك الذي عظم الله أمره ورفع قدره وأعلى شأنه وسماه يوم الحج الأكبر. في هذا اليوم يتقرب المسلمون إلى ربهم بذبح هداياهم وأضحياتهم اتباعا لسنة الخليلين إبراهيم ومحمد عليهما الصلاة والسلام. وفي حديث زيد بن أرقم قيل يا رسول الله ما هذه الأضاحي؟ قال سنة أبيكم إبراهيم. قيل فما لنا بها يا رسول الله؟ قال بكل شعرة حسنة. إخوة الإيمان، في هذا اليوم العظيم تبرز الوحدة الإسلامية بأبهى حللها وأجمل صورها. يجتمع المسلمون في عرفات الله ومناه وفي مشارق الأرض ومغاربها، يمد أحدهم يده إلى الآخر وهو لا يعرفه، ربما لا يعرف لغته، يشعره بأنه أخوه يشاركه في آماله وآلامه. إخوة الإيمان، إنه لا بقاء للأمة ولا عزة لها إلا إذا تحققت فيها الوحدة الإسلامية. قال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وبهدي سيد المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عباد الله، احرصوا على اجتماع القلوب واصطفاء النفوس، صلوا الأرحام وبروا الآباء والأمهات، وأعينوا الفقراء والمحتاجين، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. عباد الله، اقضوا هذه الأيام المباركة بالتهليل والتكبير والتسبيح والتحميد، واذكروا الله في أيام معدودات. ألا وصلوا وسلموا على خير الورى والرسول المجتبى والنبي المصطفى والحبيب المرتضى، فقد أمر الله تبارك وتعالى بذلك في كتاب مبين، فقال عز من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأظهر، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب نبيك أجمعين، وعن آله الطيبين الطاهرين وزوجاته أمهات المؤمنين
وعلينا معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارفع عنا الغلا والربا والغلا والزنا والفواحش والفتن والزلازل والمحن. اللهم احفظنا وبلادنا وبلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. عباد الله اذكروا الله يذكركم واستغفروه يتوب عليكم فانه سبحانه وتعالى تواب رحيم. بعد السامعين عيد मुबारक हो। अभी निकलते हुए इस ईद पर एहतियात के साथ निकलें, अपना ख्याल रखें, फासला रखें, गले मिलने की कोशिश न करें। अल्लाह तबारक व तआला हम और तमाम मुसलमान बल्कि तमाम इंसानियत को हर तकलीफ, हर वबा, हर परेशानी से महफूज रखे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम।